السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد لاموس وشوكولا كتجي بنينه بزاف كيف ما كتشوفوا. معايا هنايا كتجي مشدوده، القوام ديالها رائع وبمكونين فقط. نخليكم مع المقادير وطريقه. اذا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا في المقادير يعني بساط. كاينين جوج مكونات اساسيه اللي هو البيض والشوكولاته السوداء. من الاحسن تكون فيها كميه الكاكاو كثيره، يعني ما تكونش شوكولا اولي او شوكولا بالحليب، ما كتصدقش بهم، ما كتجيش لاموس مشدوده. هنايا عندنا سكر فاني باش كيحيد لنا ديك الزفوره ديال البيض، وغادي نديرو كذلك واحد القرصه د الملح. هنايا غادي نبدا ان شاء الله نفصل الصفار على البيض، عفوا نفصل الصفار والبياض كل بوحدو. غادي ندير البياض غادي نطلعو، والصفار كذلك غادي كيف ما تشوفوا معايا غادي نردو شويه بحال الكريم. الشوكولا غادي نديرها الذوب، دابا غادي نديرها الذوب ان شاء الله. انا موجده الماء كيطيب، نديرها اوباماغي. بسم الله. اذا هنايا بالنسبه للبياض غادي نديرو كما تشوفوا معايا، نطلعوه بالباتور. اذا هنايا فصلت الصفار على البياض البيض. غادي ندير سكر فاني، غادي نديرو نص هنايا ونص هنايا. بسم الله. كما كتشوفوا هاد السكر فاني حاولوا تبقاو تشريو شي واحد ناتور، ما يكونش نضيف ليه بزاف ديال الحوايج هنايا باش يحيد لنا ديك الزفوره. غادي نديرو كذلك قرصه المليحه هنايا مع البيض، غير شويه كيف ما كتشوفوا هنايا راني بديت تنطلع البيض، واضح حتى يولي بحال الثلج، حتى يولي بحال الثلج. ومنين تقلبيه ما يطيحش. غادي نوريكم النتيجه من بعد. اذا كيف ما كتشوفوا معايا ها هو، ها كديري بحال هكا، واخا تبقاي قلبها نهار كامل ما غاديش يطيح. اذا هذه الشوكولا ديالي راها دابت، غنخليها في جنب حتى تدفى شي شويه باش ما طيبناش البيض منين نديروها معاه. دابا غادي نبدا نطلع البياض، عفوا الصفار غادي نضربوه واحد شويه كيف ما غادي تشوفوا، ما يولي بحال شي كريم وصافي، ماشي غادي يولي بيض كاع بحال البيض. مي بسم الله. يعني كيف ما كتشوفوا معايا ها هي، هو الصفار ولا تقريبا بحال شي كريم، يعني شويه ثقال، وكيولي اللون ديالو بلون كاسي هكا صفر باهت. اذا غادي نخليو الشوكولا واحد شويه دفا ونزيدوها عليه. نرجع لكم من هنا واحد شويه. اذا الشوكولا ديالنا دفات واحد شويه، هي حقيقه مازال شويه سخونه. المهم منين ديروها حاولوا تحركوها هكا بسرعه باش ما يطيبش الصفار. غادي نديرو بعدا هنا واحد شويه نخلطو. هو راه الصفار كيولي شويه قاصح، ما تخافوش، غادي يولي شويه قاصح، مي زعما راه ماشي طاب، راه غير هذيك هي هكا كيولي من بعد ما كنزيدو عليه الشوكولا. حركو غير مزيان بالسباتول ولا بداك الخفاق اليدوي، ما يحتاجش زعما شي باتور ولا شي حاجه، غير هكايا ولا بملعقه. حقيقه هاد لاموس كتجي زوينه بزاف. كنت كنشري واحد لاموس يعني في السوبر مارشي، فحقيقه هذه والله لا احسن منها. عمري ما توقعت انني غادي نقدر نصايب شي حاجه في الدار اللي غادي تكون اللوغو ديالها يعني احسن من داكشي اللي كتشري في الزنقه. مي هذه حقيقه قليل فاش كنجرب شي حوايج واول مره الاولى، يعني من التجربه الاولى كيصدقوا لي. هذه درتها من النهار الاول، يعني اول مره فاش جربتها صدقات.
فحقيقه هادشي اللي خلاني نوريها لكم ونديرها لكم في هذا الفيديو. يعني احسن ما تبقاو تشريو لي موسون بلوس. هنايا تيكونوا في فرنسا تيكونوا صافي شنو حاطين فيهم، يقدر يكونوا حاطين فيهم جيلاتين دو بوغ ولا. فمن الاحسن ديري لولادك داكشي عندك في الدار. اون بليس فيه غير 3 البيضات. من بعد الا بغيتي تضاعفي المكونات فهذا من يعني الاختيار ديالك اللي بغيتي. اذا هنايا كانت عندي 100 غرام ديال الشوكولا نوار، كون بعدا واحد 60% ديال الشوكولا يعني ديال الكاكاو، ما تكونش شوكولا ولي باش تصدق لكم. درتها بالشوكولا اولي انا ما صدقاتش، جات بحال هكا ما شداتش راسها. فهذه ما ديرهاش شوكولا ولو تقولي لي ما صدقاتناش، ديرها بالشوكولا نوار. اذا نخليكم هنايا غادي نحركها مزيان ونرجع لكم من بعد ملي غادي نبغي نزيد البياض. اذا كيف ما كتشوفوا معايا هنا راني حركت مزيان كيف ما كتشوفوا. تقول لي كاينه هي الشوكولا، ما تقولش كاع كاين معاها صفات البيض. هنا غادي اول حاجه غادي نزيدو البياض، ولاني غادي نزيدو النص ديال البياض. اذا كنزيدو النص ديال البياض البيض، نقصو شويه سباتول هي اللي كتصلح حقيقه. الا ما كانش عندكم سباتول جربوا بالملعقه، ولكن سباتول كتسهل شويه. ديروا النص ديال البياض البيض حتى بدا يجرى معكم، حتى تجرى معكم هاد يعني تيولي ليكيد. هاد الاخر عاد زيدوا نص الاخر وحركوه بشويه يعني من التحت للفوق باش ما يهبطلناش البياض، وتصدق لنا ان شاء الله لاموس بلا جيلاتين بلا حتى حاجه. كما كتشوفوا مكونات يعني طبيعيه، سورتو الا كنتو عاد شارين الشوكولا يعني شي ماركه مزيانه او لا بيو، فيعني تاكلوا ما تخافوش. انا هاد لا مارك اللي شريت صافا بعدا فيها البورسونتاج نتاع الكاكاو مزيان. واللي بغى عاوتاني يزيد السكر فمن الاحسن ما تزيدوش، يعني واخا تكون شوكولا نوار ما يعني كيجي لو زوين، ما كيجيش قوي بزاف. حيت هي موس كتجي خفيفه. انا حقيقه ما كنزيدش السكر، هكا احسن ما تزيدوش السكر. وفي الاول جربوه كميه قليله كيف ما درت انا. دابا 3 البيضات، كاينه ديال 6 البيضات كديري معاها 200 غرام اولا 200 غرام ديال الشكلاط. انا درت هذه 100 غرام ديال الشكلاط مع 3 البيضات. تنزيدو النص الاخر ان شاء الله تجربوها وتصدق معكم. حقيقه هذه اول وصفه كنديرها كتصدق معايا من المره الاولى. كاع الوصفات اللي كنحاول نجرب اللي كنشوفهم وكنحاول نجربهم فما كيصدقوا لي شي من المره الاولى. اولاد ديالي فيهم شي حاجه. المهم بعدا هذه حيتاش اغلبيه ديال الناس يقول لك كيخافوا يعني يضيعوا حقيقه وقتهم ويضيعوا المكونات ديالهم في الاخر تصدق لهم الحاجه فاطسو فحشومه نرميوها لا بوب. اذا غادي نبقاو على هاد هكا. غادي نزيد هادشي اللي بقى ليا هنا ديال البياض وغادي نخلطوه مزيان. غادي نوريكم ان شاء الله حيت نبغي نخويه في الكيسان، ومن بعد كندخلوه للثلاجه لمده 3 السوايع على الاكثر، يعني 3 السوايع ولا ساعتين. من بعد كتخرجي شي كويس كتشوفي واش تشد مزيان. بعض المرات الا كانت عندك الثلاجه مجهده فدغيا كيشد راسو. نخليكم معايا حتى نبغي نحشيهم في الثلاجه ونوريه لكم ان شاء الله. اذا كيف ما كتشوفوا هنايا راني جبت الكويسات. انا درت كويسات صغار كيعجبني هكا يعني كيكونوا هي صغيورين. نتوما لكم الاختيار ديرهم في اي كيسان عندكم. انا هادو ما كنستعملهمش الاسايف يعني كيبقاو نقيين، كيبقاو يعني بالنسبه للموس والشوكولا ما كيعطيش فيهم شي ريحه ديال شي حاجه اخرى. اذا كما كتشوفوا رجعتوا لهذا الكاس هذا يسهل عليا شويه المأموريه. اذا كنخوي بحال هكايا انا كنعمرهم مزيان. المهم نتوما غير تقادوا الشوكولا هاد لاموس ديروها فين ما بغيتو. المهم تيبقى لكم الاختيار. كتعطي حقها كميه لا باس بها يعني بالنسبه ل6 الاشخاص مثلا في الدار فهي تكفيهم. يعني عائله اسره صغيره كتكفينا حقها
الا تاكلي منها يعني كتعقلي عليها مزيان. دابا تقدر تعطيني 5 ديال الكؤوس هكا صغار كما كتشوفوا، راه مازال عندي هنايا، عطاتني 4، مازال عندي هنايا واحد تقريبا، تعطيني واحد قل شويه يعني. اذا غادي ندخلوهم للثلاجه ان شاء الله مده واحد 3 سوايع او لا اقل. المهم منين شدوا راسهم ان شاء الله نرجع لكم باش نوري لكم كيفاش ولاو والقوام ديالو كيفاش ولا. اذا دابا خليناه جلس واحد تقريبا واحد الساعه، حقيقه ما طولش. نخرجوا قدامكم من الثلاجه. كما تشوفوا هنايا درت 4 ديال الكويسات، حقيقه درت 5، واحد درت فيها هكا النص ما قديتش نصبر كليت وبعدا. وديروا له واحد الفيلم بلاستيك باش يعني ما يدخلوش شي حاجه ولا. نوري لكم القوام ديالو كيفاش جا. كيجي حقيقه رائع. زوين زوين بزاف، ما نقدرش نوصف لكم كيفاش هو زوين. الا شريتو شوكولا نوار ما تزيدوا لا سكر لا والو، كيجي هو هذاك من غير الا كنتو كتبغيو الحلاوه بزاف بزاف عاوتاني. فانا كتعجبني الحلاوه مي هو هذاك، عندكم تزيدوا السكر كيجي هائل. اذا هذه هي الوصفه ديال اليوم ديالنا. ما تنساوش تابوناو في لاشين ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد، موضوعات مختلفه بطبيعه الحال. ولايك الى عجبكم الفيديو، وان شاء الله تنتمنى الى فيديو قادم ان شاء الله يكون اكثر افاده. والسلام عليكم ورحمه الله.